دي إيلين وبنشوفها وهي قايمة من نومها وبتروح ناحية البلكونة وبتنط منها علشان تنهي حياتها. وبنرجع شهر لورا وقت ما بتكون خارجة من شغلها ومعاها آلة الكمان بتاعتها واللي تمنها 500,000 دولار، وبتتعرض للهجوم من شخص غامض وبيرش في عينيها مواد كيميائية وبيسرقها، وبيتم نقلها فورا للمستشفى. وبسبب الهجوم اللي حصل عليها والمواد اللي اترشت على عينيها بتفقد إيلين النظر بشكل دائم، وبيكون معاها الممرض وبيقول لها انه هينادلها الدكتور وبيخبط لها على الحيطة، وبيجي الدكتور يكلمها عن حالتها وان العمل اللي اتصابت بيه لازم تتأقلم عليه لان المواد حرقت العصب البصري الخاص بيها وده ملوش علاج بأي شكل. وبعدها بيجي لها محقق الشرطة علشان يعرف منها ملابسات الحادثة وبتقوله ان الهجوم عليها كان مخطط وان الحرامي كان قاصد يأذيها وكأنه متسلط عليها وانها ملحقتش تاخد بالها من شكله. وبيجي لها تليفون من إستن اخوها اللي مسافر اليابان بقاله سنين وما بيتكلمش معاها وبيطمن عليها وبيقول لها انه هيجي لها بعد شهرين وانه وظف حد يهتم بيها علشان يساعدها على التأقلم مع حياتها الجديدة لحد ما يرجع لها، وان الشخص ده اسمه كلايتن وأجر لها شقة جديدة هتحسن من نفسيتها ويتم نقلها فيها. وبتتنقل إيلين في شقة رقم 902 وبتصحى من النوم على صوت واحد بيخبط على أوضة نومها وبيقول لها انه كلايتن المسؤول عن الاهتمام بيها، وبيدخل الأوضة بعد ما بتسمح له بالدخول وبيقول لها ان شقتها جميلة وهيبقى يجي لها كل يوم من الساعة 11 للساعة 2 هيهتم بالشقة والأكل ويعودها على محيط الشقة وانها لازم تستمر على الدواء بتاعها فترة، وبيقول لها انه هيعلمها طريقة برايل وازاي تستخدم العصاية بتاعة المشي، وبعدها بيسيبها تتعود على الشقة براحتها وبيقول لها انه هيجي لها تاني يوم. وبتحاول إيلين تنام كويس بس الكوابيس بتفضل تطاردها وبتفتكر اللي حصل لها وبتفضل قلقانة لحد تاني يوم. وبيجيب لها كلايتن معاه طير علشان يسليها وبيقول لها تتخيل لونه ايه، فبتقول له لونه أزرق وبتطلب منه يعلق قدام الطير مراية صغيرة وبتتحرك ناحية البلكون علشان تفتحها وبتلاقي الهوا جامد فبتقفل الباب من تاني وبيفضلوا يتكلموا سوا. وبيقول لها كلايتن انه قرا عنها كتير انها كانت الطفلة المعجزة واللي عزفها أثر في ناس كتير من الجماهير وفضلت مستمرة على تحسين مستواها لدرجة ان تذاكر حفلاتها كانت بتنتهي قبل الحفلة بكتير. فبتتضايق إيلين من كلامه وبتطلب منه انه يسكت شوية لانها متعصبة، فبيسيبها تقعد لوحدها وبيديها عصاية السير علشان تتعود على استخدامها. فبتشغل موسيقى على أعلى صوت وبتقوم تتمرن على العصاية لحد ما بيجي الليل وبتقوم تنام، بس بتصحى على صوت حد بيفتح باب شقتها وبتبقى مرعوبة ليكون حد جاي يأذيها وبتقوم تتحرك في الشقة لحد ما بتوصل للباب وبتتأكد انه مقفول وبتسمع صوت واحدة ست وبتتخيل ان واحدة مرمية قدامها وبتعيط وبتفضل تقرب من ناحيتها لحد ما بتوصل لفتحة التهوية وبتلاقي ان الصوت جاي من الشقة اللي جنبها وان في حد بيتضرب. فبتستنى لتاني يوم وبتقول لكلايتن انها سمعت جيرانها بيتخانقوا، فبيقول لها انها بعد كده لو سمعت اي مشكلة تتصل بالشرطة على طول. وبتروح تقف عند الشباك وبتسمع صوت الشارع وبتقرر انها تخرج بره شقتها وبتكتب على ورقة انها بتعزم صاحبة الشقة اللي جنبها على شاي معاها وبتسيب الورقة على بابها وبترجع تاني لأوضتها. وبيرجع لها كلايتن تاني علشان يعلمها ازاي تخلي الجهاز بتاعها يقرا الرسائل اللي بتجيلها علشان تقدر تقرا ايميلات اخوها اللي المفروض يجيلها بعد مدة ياخد باله منها. وبعدها بيروحوا سوا يقفوا جنب الشباك وبتخلي كلايتن يوصف لها الشارع عامل ازاي، فبيقول لها كلايتن انه لازم يمشي وبيسيبها لوحدها في الشقة. وبيجي الليل وبتلاقي بابها بيخبط من جارتها اللي جنبها واللي جات لها بعد ما شافت الورقة متعلقة على بابها وبتعرفها على نفسها ان اسمها لينا وبتتعامل معاها بطريقة غريبة وكأنها تعرف معلومات عنها وبتسألها لو تأملت لحظة الحادثة. فإيلين بتسألها ان هي ازاي عرفت انها مش مولودة كفيفة وبتسألها عن سنها، فبتقول لها ان سنها 48 سنة لكن إيلين ما بتصدقش وبتقول لها انها بتكتب عليها. فبترتبك لينا وبتقول لها انها لازم تمشي فورا قبل ما تعمل فوضى، ولكن إيلين بتمسكها من ايديها وبتسألها هي عرفت ازاي ان حصل لها حادثة. وبتلاقي إيلين ان لينا جسمها بيترعش وبتحاول تطمنها وبتلمس وشها، فبتلاقي جرح جديد في وشها بسبب ضرب جوزها ليها. فبتترعب إيلين وبتقرب منها لينا وبتقول لها ما تثقش في اي حد وبتسيبها بسرعة وبترجع شقتها. فبتتصل إيلين بكلايتن وبتقول له ان جارتها بتتضرب ومجروحة في وشها علشان كده هتبلغ البوليس. وبيجي الشرطة علشان يحقق في اللي حصل لكنه ما بيوصلش لحاجة وبتفضل قاعدة في شقتها وبتركز في الأصوات اللي في الشارع لحد ما بتاخد بالها ان الأصوات بتتعاد زي ما هي كل يوم وكأن اليوم بيتعاد. وبتقول لكلايتن على تخمينها ان الأصوات بتتعاد لحد ما بيقول لها ان دي تهيؤات عندها لأنها قاعدة لوحدها وبينصحها انها لازم تسلي نفسها بأي حاجة. وبتفضل قاعدة لوحدها لحد ما بتسمع صوت الأسانسير بتاع العمارة
وبتفتكر ان لانا هي اللي جايه فيه، وبتطلع علشان تعتذر لها عن اللي حصل اخر مره. لكن بدل ما بتكون لانا اللي في الاسانسير بيطلع جوزها وبيروح ناحيه إيلين وبيقول لها انها يستحسن ما تتدخلش في حياته تاني، وانه عايز جاره طبيعيه مش متطفله ومريضه نفسيا كده. وبعدها بيدخل شقته، فبتتصل فورا بكلايتن وبتقول له انها عايزاه يجي فورا ليها، وبتحكي له اللي حصل. فبيقول لها انه كان جاي لها اصلا علشان يعتذر عن رعايته ليها بسبب انه بدأ يعجب بيها وده غير مهني، لكنها بتقول له انه لازم يبقى جنبها لانها في مرحله صعبه في حياتها. وبيفتكر كلايتن انها معجبه بيه، لكنها بتقول له انها عايزاه كصديق حاليا بس. وبيسيبها كلايتن وبيخرج بره الشقه، وشويه بيدخل حد تاني في شقتها وبتكون فاكره ان كلايتن هو اللي دخل. وبعدها بتتخيله ان جوز لانا هو اللي دخل، وبعدها بتخمن ان الشخص اللي هجم عليها وضربها هو اللي دخل شقتها وبيهجم عليها وبيضربها من تاني. وبتحاول تتصل بالشرطه بس بيغمى عليها، وبتصحى بتلاقي نفسها على السرير وقدامها الشرطي وهو بيطمن عليها، وبيجي لها كلايتن علشان يتاكد انها بخير. وبيكون كمان المحقق المسؤول عن حادثتها موجود عندها، وبيقول لها وبيسالها عن صاحبتها ساشا اللي بتحاول تتصل بيها من ساعه الحادثه وما بتردش عليها. وبيقول لها المحقق ان ساشا مختفيه من لحظه الحادثه بتاعتها، ده غير ان اثار الاقدام اللي لقوها في مسرح الجريمه لحظه الاعتداء على إيلين بتلاقي بنفس مقاس ساشا. وبيوضح لها المحقق ان ساشا تم اصدار ضدها حكم عدم تعرض لزوجة زميلها في الشغل من 6 سنين لان هي كانت بتطردها. وبيقول لها ان محدش دخل المبنى بعد ما كلايتن سابها لانهم راجعوا الكاميرات، وانهم جم يطمنوا عليها بسبب انها اتصلت بالشرطه وسكتت فجاه. وبتفضل إيلين تعيط بسبب ان محدش مصدقها، وانها متاكده بان في حد هاجمها وحاول يقتلها، وان جارتها مصابه لانها بتتعرض للضرب. وبتفضل تعيط بسبب تدهور حالتها، وبتتاكد انها خلاص بتنهار نفسيا ومش مستحمله تفضل عايشه مهدده بالشكل ده. وبيسيبها المحقق بعد ما بيسمع كل كلامها اللي ما بيصدقهوش، وقبل ما بيمشي بيخبط على الترابيزه. وبتقرر إيلين انها تكتب رساله وتوضح كل اللي تعرفهم فيها، وبعد ما بتكتبها بتروح ناحيه البلكونه وبتطلع بره السور وبتنتحر إيلين، لكنها بتلاقي نفسها وقعت في مكان مقفول قريب جدا من بلكونتها، وان كل الاصوات اللي كانت بتسمعها اصوات مسجله زي ما هي تخيلت، وان كل اللي حواليها كانت مجسمات علشان تديها نفس احساس الشارع، وان مفيش اي شارع ظاهر، وان كل ده كان في مخيلتها هي وبس. وبتلاقي سور قدامها وبتطلع عليه، فبترجع جوه شقتها من تاني. واول ما بترجع شقتها بتهرب على باب الشقه وبتروح للاسانسير علشان تنزل فيه، لكنها بتلاقيه مش شغال اصلا. فبتعرف انها محبوسه في مكان مقفول عليها علشان يديها احساس انها عايشه في عماره. وبترجع لاوضتها فورا وبتفضل تعيط، وبعد ما بتهدى بتروح تخبط على باب لانا علشان تفتح لها، لكن محدش بيكون موجود جوه. وبتلاقي لانا كانها طالعه من الاسانسير وبتسالها لو كانت عايزه منها حاجه، فبتقول لها إيلين انها عايزه تقابل جوزها. وبتفضل واقفه مستنياها تفتح شقتها، وبتعمل لانا نفسها عماله تدور على المفاتيح في شنطتها. وفي الاخر إيلين بتقول لها انها نسيت الولاعه بتاعتها في شقتها وتيجي تاخدها منها، وبترمي الولاعه على الارض وبتداريها ورا الترابيزه. وبتقول لانا انها نطت من سور البلكونه وعارفه انها محبوسه في المكان ده. فلانا بتقول لها ان كل ده علشانها لانها انقذتهم، وما بتوضحلهاش هي انقذت مين. وبتيجي إيلين تقوم من على الارض بتدوس على ازاز في ايدها بتتجرح، وبيسمعوا صوت حد بيخبط على بابها، وبيكون روز وجوز لانا جاي ياخدها، وبيقول لهم انهم هيخرجوا شويه. وبعدها بيدخل كلايتن عليها وبتقول له إيلين انها عايزه تعرف هي فين وبتعمل ايه في المكان ده. فبيقول لها ان هي هنا علشان تتاقلم مع الحياه الواقعيه، وانها في محاكاه للواقع علشان يهيئوها للتعامل مع فقدان نظرها. وبتمثل عليه انها صدقته وبتخليه يعالج جرحها. وبعدها بيقعدوا علشان يتغدوا سوا، وبيجيب لها كلايتن كمان هديه، وبيلاقي ان الاكل جاهز فبيقول لها انه هيرجع لها فورا. وبيخبط على الترابيزه، ووقتها إيلين بتاخد بالها ان الخبطه اللي خبطها الممرض في الاول والمحقق هي نفس الخبطه بتاعت كلايتن، وبتفهم انهم نفس الشخص، وان ما كانش فيه اشخاص كتير بتتعامل معاهم وكلهم كانوا كلايتن مع تغيير طبقه صوته بس. فبتمثل قدامه انها قامت تجيب ميه، وبتيجي من وراه وبتوقع الكوبايه على الارض، واول ما بينزل يجيبها بتاخد اقرب حاجه ليها وبتضربه على راسه علشان يغمى عليه. وبعدها بتسرق المفاتيح من جيبه، وبتاخد الصاعق الكهربائي من الشنطه بتاعته، وبتحاول تفتح اي باب قدامها لحد ما باب شقه لانا بيفتح. وبتلاقي نفسها دخلت ممر واسع فيه كل اللبس اللي كلايتن كان بيلبسه لما بيقابلها بشخصيات مختلفه، زي الدكتور اللي قال لها مش هتشوف تاني، والمحقق اللي ماسك قضيتها، وان كل ده تمثيل. لحد ما بتحس ان لانا واقفه قدامها فبتتحرك عليها، وبتلاقيها قاعده على سرير بتعيط، وانها مش هتقدر تهرب معاها وتسيبه. وبتفهم ان لانا تبقى اخت كلايتن، وانه مريض نفسي وحابسها معاه ومش قادره تسيبه لانه مسيطر عليها. وبتقول لها ان الطريق بتاع الخروج الوحيد هو فتحه التهويه الموجوده في اوضته. وبتتحرك إيلين على مكان الفتحه، لكن كلايتن بيكون فاق وواقف قدامها، وبعد ما بيضربها بيحبسها. وبتساله عن اللي حصل لها، فبيقول لها ان يوم وفاه والدته اتغيرت كل حاجه ساعتها، وان والده اجبره انه يشوفه وهو بيدمر كل العصافير اللي والدته كانت بتربيها، ورماه في البدروم وسابه فيه 3 سنين ونص من غير ما يشوف الشمس.
الشمس، وساعتها عرف إن خياله هو ملاذه الوحيد من الحبسة اللي هو فيها، وكانت الحاجة الوحيدة اللي قادر يسمعها من خلال الحيطان هي الموسيقى اللي أخته بتشغلها له من ورا أبوه، وكانت والدته بتحبها جدا، وكانت الموسيقى دي لإيلين الطفلة المعجزة، وإنه عمل حياة كاملة ليها زي ما هي عملت له خيال في دماغه. وفجأة بتحس بهوا جاي من جنبها، وبتعرف إنها في الأوضة اللي لينا قالت لها عليها، وهتقدر تهرب من الفتحة لو وصلت لها، فبتقول لكلايتن إنها تخلي حياته واقع، فبيصدقها. وأول ما بيبعد عنها بتروح ناحية المكتب اللي هو حط عليه الصاعق، وأول ما بتمسكه بتكهربه بيه وبتفك نفسها، وبتحاول تخلع فتحة التهوية اللي جنبها، لكن بتلاقيها فتحة صغيرة مش هتعدي منها، وبتحس إن تحت إيدها إزازة صغيرة، ولما بتفتحها بتعرف إنها المادة اللي اترشت على عينيها وعمتها، وبتخلي الإزازة معاها وبتتحرك في المكان لحد ما كلايتن بيفوق تاني، وبيفضل يضرب فيها لحد ما بيلاقيها ماسكة حاجة في إيديها، وأول ما بيفتحها بيلاقي الإزازة فاضية، وبتكون المادة في بق إيلين، فبتبخ المادة دي في وشه وبتعميه هو كمان، وساعتها بتظهر لينا جنبها علشان تساعدها، وبيخرجوا بره المكان اللي هم فيه، وبتعدي 6 شهور، وبتظهر إيلين وهي بتستعد علشان تعزف من جديد قدام الجماهير، وإنها اتعودت على حياتها الجديدة وما تنزلتش عن عزفها. وبيخلص الفيلم، ولو عجبك الفيلم اعمل لنا لايك واكتب لنا رأيك في الكومنتات.